قوله تعالى: ولا تنكحوا ما نكح آباءكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. كان الناس يتزوجون امرأة الأب برضاها بعد نزول قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها. فكانوا من قبل يتزوجوا النساء كرها قبل أن تنزل هذه الآية. ولا تنكحوا ما نكح، عندما نزلت آية لا تنكحوا ما نكح آباءكم فصار حراما في الأحوال كلها، لأن النكاح يقع على الجماع والتزاوج. فإن كان الأب تزوج امرأة أو وطأها بغير نكاح حرمت على ابنه. وقد كان في العرب قبائل قد اعتادت أن يخلف ابن الرجل امرأة أبيه، وكانت هذه السيرة في الأنصار لازمة، وكانت في قريش مباحة مع التراضي ولكن ليست كرها. وجاء عمرو ابن أمية فخلف على امرأة أبيه أي ورثها بعد موته، فولدت له مسافرا وأبا معيط. وكان لها من أمية أبناء أخرى، وكان لها من أمية أبو العيس وغيره، فكان بنو أمية جميعهم أخوة، يعني أبناؤه وأبناؤه وأخواته من أبيه كلهم أخوة. توفى أبو قيس وكان من صالح الأنصار، فخطب ابنه قيس امرأة أبيه فقالت: إني أعدك ولدا، يعني أعدك ولدا صغير، لأنها قد أتت إليه عندما كانت متزوجة من أبيه وهو طفل صغير وهي التي ربته، فصعب عليها أن تتزوجه وهي تحتسبه ولد إنها قامت بربيته. فأتت الرسول تسأله وتستنجد به بأنه ما زال في نظرها أو في نفسها ولد ربته وأنه ولد لها، ولكن فقد أتت الرسول عليه السلام تستأمره، فأتته فأخبرته، فذهب عنها الرسول وجاء وقال لها: اصبري أن يأتي الله بأمره. وعندما نزلت الآية دعاها فأخبرها، فأنزل الله على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام قوله تعالى: إلا ما قد سلف، وإنه ولا تنكحوا ما نكح آباءكم إلا ما قد سلف. وقوله تعالى إلا ما قد سلف أي تقدم ومضى، والسلف من تقدم من آبائكم وذوي قربتكم فاجتنبوا وانتهوا عن فعله، يعني ما قد سلف أو حدث فيما قبل أن تنزل هذه الآية اجتنبوه وانتهوا عن فعله. قوله تعالى: إنه كان فاحشا ومقتا ساء سبيلا، عقب ذلك بالذم البالغ المتتابع، وذلك دليل على أنه فعل انتهى من القبح إلى الغاية. قال أبو العباس: سألت ابن الأعرابي عن نكاح المقت، فقال: هو أن يتزوج الرجل امرأة أبيه إذا طلقها أو مات عنها، ويقال هذا الرجل الدايزن. وقال ابن عرفة: كانت العرب إذا تزوج الرجل امرأة أبيه فأولد منها أو أنجب منها ولد يسمى هذا الولد المقتي، وأصل المقت يعني البغض، يعني مقته يعني ممقوت. فكان في العرب تقول للرجل من امرأة أبيه مقيت، فسمت على هذا النكاح مقتا، إذ هو إذا مقت يلحق فاعله، مقت إنه مقت يلحق فاعله. فإنكم إن فعلتم تعاقبون إلا ما قد سلف فعفى الله عنه. فإنكم إن فعلتم تعاقبون بعد نزول هذه الآية والنهي، فإذا فعلتم تعاقبون وتؤاخذون إلا ما قد سلف منكم أو من آبائكم وفعل مثل هذه الفاحشة، فإنه يتبعه يعفو الله عما سلف. أما بعد نزول الآية فقد يحاسب حسابا من الله ويؤخذ به.